بسم الله الرحمن الرحيم. أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ولما رأى المؤمنون الأحزاب
زادهم إلا إيمانا وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى إذا سجى والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق